السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم في التراكيب هو الجملة الإسمية. La phrase nominale. On va commencer par une petite révision. ما نوع هذه الكلمات؟ Quel est le type de ces mots? Donc في اللغة العربية عندنا 3 أنواع: اسم، فعل، حرف. اسم، فعل، حرف. سنبدأ بهذه الكلمة القسم. ما نوع هذه الكلمة؟ هل هي اسم أم فعل أم حرف؟ القسم. نعم، القسم اسم. أكل. أكل. نعم، فعل. إلى. إلى. حرف. ثم. حرف. جمال. جمال. اسم. يصلي. يصلي. فعل. مع. حرف. قرآن. قرآن. اسم. فطور. فطور. اسم أيضا. نعم. الآن نمر إلى الأمثلة. On va lire les exemples suivants. رمضان كريم. البنت تلعب. المسجد كبير جدا. نعم. لاحظوا هذه الجمل ولاحظوا بماذا تبدأ. الجملة الأولى تبدأ بكلمة رمضان. رمضان. وما نوع هذه الكلمة؟ اسم. دونك هذه الجملة تبدأ باسم. الجملة الثانية: البنت تلعب. نعم، هذه الجملة أيضا تبدأ بالبنت وهي أيضا اسم. المسجد كبير جدا. هذه الجملة تبدأ بكلمة المسجد وهي أيضا اسم. إذن الأمثلة الثلاث les 3 exemples commencent par اسم. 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 نعم. نمر الآن ونلاحظ الفرق بين الجملتين. On va observer la différence entre les deux phrases. Voilà la phrase. هذه هي الجملة: البنت تكتب الدرس. البنت تكتب الدرس. لاحظوا بأن هذه الجملة ابتدأت بالبنت وهي اسم. اسم. لاحظوا هنا نفس الجملة: تكتب البنت الدرس. تكتب البنت الدرس. هنا هذه الجملة تبدأ بتكتب وتكتب نوعها فعل. إذن هذه تبدأ بفعل. حسن. الجملة التي تبتدئ بالاسم تسمى جملة اسمية. جملة اسمية. لماذا؟ لأنها تبتدئ باسم. الجملة التي تبتدئ بفعل نسميها جملة فعلية. جملة فعلية.
لماذا؟ لأنها تبدأ بفعل. لاحظوا في اللغة العربية يمكن أن نغير مراكز الكلمات. En arabe, on peut déplacer le verbe avec le sujet. On peut commencer par le sujet, البنت تكتب الدرس, ou bien on peut commencer par le verbe, تكتب البنت الدرس. Si on commence par le nom, donc cette phrase, ça devient jumla ismiya. Et si on commence par le verbe, نسميها جملة فعلية. N'oublie pas que parfois il n'y a pas le verbe في الجملة الاسمية. Dans la phrase nominale en arabe, parfois on n'utilise pas le verbe. Très bien. En conclusion, الجملة الاسمية هي التي تبتدئ باسم. Tout simplement. La phrase nominale en arabe, c'est celle qui commence par un nom. Très bien. الآن نمر إلى التمارين. Vous avez un exercice à faire. حدد نوع كل جملة. Détermine le type de chaque phrase. Donc on a 1, 2, 3, 4, 5 phrases. Il faut déterminer le type de chaque phrase, soit جملة فعلية, soit جملة اسمية. صام أحمد رمضان. الصلاة واجبة. اليوم طويل. أفطر الصائم. الصوم عبادة. Très bien. Et vous aurez la correction après, Inch'Allah. Bon courage.